راجعين لك هلا يا جعفري يا حقير يا مجرم killer. يا مجرم. ليش سكرت الشباك يا جبان؟ سكرت نزلت البردات يا جبان يا جبان يا مجرم. اطلع اطلع، الله يبارك فيكم يا شباب. يا واطي يا قاتل أطفال. حرية للأبد غصب عنك يا أسد، حرية للأبد غصب عنك يا أسد، حرية للأبد غصب عنك يا أسد، حرية للأبد. بشار آخر أيامه، يامو يامو يا يامو بشار آخر أيامه، ويامو يامو يا يامو بشار قرب إعدامه، يامو يامو يا يامو بشار قرب إعدامه، ويابي يابي يا يابي بشار أكبر إرهابي، يابي يابي يا يابي بشار أكبر إرهابي. الشعب يريد إعدام الأسد، الشعب يريد إعدام الأسد، الشعب يريد إعدام الأسد، الشعب يريد إعدام الأسد. أبو حافظ يلعن روحك، أبو حافظ يلعن روحك، أبو حافظ. يا حما حنا معك إلى الموت، يا حما حنا معك إلى الموت. هيا عنان، نحن عم ننوب عنك بالمهمة. عندك مجرم هون بنيويورك لازم تعتقله قبل ما تروح على سوريا. هيو المجرم هون، ممثل المجرمين. حمص العادية وحماة ابن فداء ما راح تنساك يا كلب. فه. لسه في لك عين، انت ما بتمثل الشعب السوري. بشار الجعفري ما بتمثل الشعب. روح على ايران. انت بتمثل ايران، بتمثل حزب الله يا خاين الوطن. ما لك مكان بسوريا، مكانك بطهران. اي والله. You criminal, the ambassador of Assad, killing people. 85 people have been killed in Hama and Holi. Neighbors, you should know this guy is a child killer. I live with you right here. They killed thousands of kids. يلعن روحك يا بشار الجعفري. You should know this guy Neighbors, is a you have a child criminal killer. that live with you right here. They killed thousands of kids. يلعن روحك يا بشار الجعفري. والله البلد هاي راح تحميك، انت محظوظ يا واطي. والله ما راح نتركك، راح نجيك كل يوم الا ناكلك من بيتك. خلي نشوف الكاميرات، شوفوا. كمان صوريني انا بصورك، بعدين بنلتقى بالشام بالمرجة. صوري انت وجوزك. لا لا الله. You guys want to go right away? You want to stop for the police? May I ask you what's going on? We were just, sir, we're just demonstrating. We had there was a massacre yesterday in Syria. About 300 people have been killed. Who's sponsoring this? This is the Syrian house, Syrian. No, no, I understand. I just, they came over as people harassing. I didn't understand it. Yes, no, no. We were just came by. We had signs and we had flags. That's all we did. We didn't harass nobody. We don't see. Where are you guys going? Are you guys leaving? Yeah, we're going. We're leaving right now. Okay. All right. We just Thank you, sir. NYPD. God bless you. Thank you. You should show the Syrian police how it's done, man. Thank you for letting us. They shooting us for peaceful demonstration. That's why we came here, and we are civilized. صورها صورها صورها. Go in, go in, come in. صورة صورة. Jafar is right here. Take video of him. هدي هدي Take a video. هدي هدي هدي. جايينك يا حيوان، جايينك. انت واهلك. انت ما تمثلنا يا مجرم. يا قاتل اطفال. يا مجرم. يا قواطي يا كلب. Yeah! Stop, stop, red sign. شفتها؟ صورة صورة. منو هذا؟ ليش عم تصوروا؟ لا صورة ده صورة. This guy's probably should be. That's how it came out like a rat. كرمالك حنزل الخطيب.